مرحبا أحبابي الأطفال، كيف حالكم اليوم؟ إن شاء الله بخير. ورجعت لكم الماما حنان من جديد بفيديو جديد. الفيديو اليوم فيه قصة كتير حلوة اسمها رحلة الأصدقاء إلى الجبال. يلا مع بعض نسمعها. رحلة الأصدقاء إلى الجبال. في صباح يوم مشرق قررت مجموعة من الأصدقاء الخروج في رحلة إلى الجبال للاستمتاع بجمال الطبيعة. كان من بينهم سامي الشاب الطموح الذي يحب اكتشاف الأماكن الجديدة، وريم الفتاة المرحة التي تحمل دائما معها، وأحمد الرجل الهادئ الذي يتولى عادة قيادة السيارة، ونورا الفتاة الذكية التي تحب التحدث عن كل ما يتعلق بالتاريخ والجغرافيا. انطلقوا معا في الصباح الباكر بعد أن جهزوا كل ما يحتاجونه للرحلة من أطعمة ومشروبات وخيام. بينما كانوا يسيرون على الطريق أخذت ريم صورا للمناظر الخلابة للجبال المغطاة بالضباب، وشارك سامي الجميع بخططه. بعد الوصول إلى الموقع المناسب للتخييم تعاونت المجموعة على نصب الخيمة والتأكد من تأمين المكان. قضوا بقية اليوم في المشي بين الوديان والتنزه بجانب النهر. كانت نورا تحكي قصة مشوقة عن تاريخ المنطقة، مع اقتراب المساء جلسوا جميعا حول النار للاستمتاع بتجربة الشواء، وشارك أحمد قصصا عن رحلاتهم السابقة مما زاد من أواصر الصداقة بينهما. بينما كانت النجوم تملأ السماء فاستمتعت المجموعة بصوت الطبيعة الهادئة. كانت الرحلة تجربة ممتعة ومليئة بالذكريات الجميلة التي ستظل محفورة في قلوبهم. وعادوا إلى المدينة وهم يحملون معهم لحظات لا تنسى وصداقات أكثر قوة. وهيك أحبابي الأطفال وصلنا لنهاية القصة. أكيد انبسطتوا كلكم بهاي القصة وبتتمنوا إنكم تعملوا رحلة زي أحمد وريم على المناطق الخلابة وتخيموا مع الكشافة وتتسلوا وتصوروا صور كتير حلوة. أحباب الأطفال، البيئة لازم إحنا نحافظ عليها، كل ما حافظنا عليها أعطتنا جمال خلاب أكتر. أحباب الأطفال، لما نروح رحل كمان نحافظ على النظافة، ما نترك أوساخ وقاذورات خلفنا، لازم نلمها بأكياس بلاستيكية ونكبها في المكان المخصص لها. أحباب الأطفال، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا واستفدتوا معي بهاي القصة. لا تنسوا تحكوا دايما لأصدقائكم الحلوين يتابعوا معنا عالم عدنان وحنان. لايك، شير، سبسكرايب. ماما حنان بتحبكم كتير كتير. مع السلامة.